السلام عليكم. اليوم ان شاء الله عندنا مسمني ديال السميده والفينو. عندنا قد الفينو قد القمح، وعندنا شوية ديال الملح على حسب الذوق، وخماره ديال الحلوى، وعندنا معلقه ديال العسل بحال هكايا باش يجينا محمر ويجينا زوين ان شاء الله. والماء دافي باش غنعجنوه. هانتوما غتشوفوا معنا، ما غنعجنوه غير غنديروا السميده بحال هكا هي والفينو، ماشي غنعجنوها غير غنخلطوها بيدينا وغنحطوها تتشرب لينا. نتوما غتبعوا معنا الفيديو حتى الاخير، عرفتي كيجي زوينة. ما ندلكوهاش دابا حتى غنشربوه هكا السميده، نديروها غير الرؤوس ديال الاصابع ديالنا بحال هذا الشكل هذا بحال هكايا، نخلطوها ونحطوها تشرب لينا. ملي غنحطوها كتشرب لينا شوية حتى تشرب لينا، نحسو بالسميده دخلها الماء مزيان هي والفينو. حيت الا درتي نص كيلو سميده غديروا نص كيلو ديال الفينو، درتي رابعه. انا هنا درت نص كيلو نص كيلو، نتوما كله غنحطوها بحال هكا كما قلت لكم تشرب لينا مزيان. من غادي دير غادي نديروا ليها بحال هكا، غنجمعوها الجمعة الاولى بحال هكايا، بحال كندلكوها غير وسط البانيو بحال هكايا، بحال هذا الشكل هذا، بحال هادشي هكايا. عرفتي كتجي زوينة هاد المسمني هذا. انا اكيد الا جربتوه غادي يعجبكم. وغنسدوا عليها وغنعيد ونحلوها ثاني وغندلكوها ثاني المرة الثانية، كتجي بحال هكايا. هذا هو الشكل ديال السميده ديالنا. شوفوا كي كيجي زوين هذا المسمني، غيولي معتمد عندكم زوين، كيحمر الوجه، كيجي غزال. غنقطعوهم بحال هكايا على هذا الشكل هذا، كل غيقطع عليهم غا كبير، غادي يقطعوا كبير واللي بغاهم صغار غيقطعوهم صغار. تبعوا معنا الطريقة. حنا قطعناهم كاملين وحطيناهم على الشكل هذا، وغنغطيهم بحال هكايا وغنبداو نخدموا. خدينا جبانيه درنا فيها السميده او الفينو اللي بغيتو، والنشا بحال هكا، والنشا وشوية ديال الخماره، عندنا شوية ديال الزبدة دايبه وشوية ديال الزيت باش نورقو. حنا غنبداو معاكم. شوفوا التوريقه هي اللي بغيتكم تشوفوا انا، تبعوا التوريقه وركزوا على التوريقه، لانها التوريقه غادي تجي زوينة، غادي تجي خطيرة التوريقه هذه، تبعوها حتى الاخير. التوريقه غادي تجي زوينة، غادي تجي ناضيه التوريقه هذه. هانتوما تبعوا معنا الطريقة كيفاش غندير ليها بحال هكايا. عرفتي كيجي واعر خطير، كيحمر لك وجهك قدام عائلتك وليداتك وكلشي، دير تحميره الوجه. هانتومايا تبعوا معنا الشكل كيف غنديروها، نورقوها بحال هذا الشكل هذا حتى تبان لينا سطح العمل شوية، لانه اللي كتولي بحال كتخدمي بالدقيق والفينو والفورص عادي. شوفوا التوريقه بحال هكا، ما كنديروش وحده على وحده، كنديروا وحده حدا وحده بحال هذا الشكل هذا، كنرشوها شوية الزبدة وشوية الفينو، كنديروهم بحال هذا الشكل هذا. كنتوما كتشوفوني كنرش هانتوما كنديروا لها بحال هذا الشكل هذا، عاد كنقلبوا الاخرى مع الاخرى. هانتوما تبعوا معايا الطريقة، راها واضحة ساهله واضحة بحال هكا. هذا هو الشكل ديالها بحال هكا، وكنحطوهم يرتاحوا حتى كنكملوا الكمية اللي عندنا كاملة ديال المسمني ديالنا. عادة كنبداو نطيبوا في المقله، وكلشي غنبارطاجي معكم كلشي، وكلشي غتشوفوه وكلشي. هانتوما تبعوا الفيديو، لان الفيديو كما قلت لكم راه زوين وفيه ما يتشاف. ومني تفرجوا في الفيديو الله يجازيكم بخير، بارطاجيو مع العائلة ومع الاصدقاء والاحباب باش تعمل الفائدة لكلشي، وكلشي يولي يستعمل السميده في المسمني بحال هكايا، لانها كتجي زوينة وكتجي اقتصادية وكتطلع غزاله، وكتطلع الا بغيتي المسمني هماوي هو هذا بحال هكايا بالسميده كيجي زوين، طريقه ساهله وكلشي كيجي ساهل فيه، وما كتخسريش فيه بزاف ديال الزبدة، كيجي مرق كيجي زوين غزال ودغيا كيتوجد ساهل. هانتوما درت معكم دابا جوج شكيلات هنايا، باش اللي ما بغات هاد الشكيل الاول دير الشكيل الثاني ديال التوريقه ديالنا، كيجي مرق بحال دايرة مصوبه بالعجين مورق، هو راه غير عجينه ديال السميده والفينو عادية. تبعوا معنا دابا حنا ملي كملنا الكمية حنا غنبداو نطيبوا المسمني ديالنا، كنقرصوه بحال هكا شوية على هذا الشكل هذا، ماشي بزاف، كنحطوه في المقله ديالنا. نتوما غادي تشوفوا كي كيجي الطياب ديالو، كيجي زوين غزال دغيا كيطيب دغيا، ما تطولش عليك الوقت فيه بزاف. سمحوا لي وانا تنهضر بزاف كنشرح لكم، لان هذا المسمني مني غادي ديري غادي يولي معتمد عندك اختي الكريمة، غادي يجي غزال هادشي ما شاء الله كيجي، عرفتي كيجي مرق بحال مصوباه كما قلت لكم بالورق باكثريه الزبدة، وهو فيه الزبدة غير قليله ما فيش كمية كثيرة. ونطلبوكم تبارطاجيونا القناة مع الاصدقاء والاحباب والعائلة باش تعمل فائدة للجميع. كما كنقول لكم فيديوهات ديما. هادو مسمني لخواتاتي طلباتو عن رغبة الاخت، قالت بغات مسمني ديال السميده. ها هو هذا نتوما الطريقة ديالو كي شفتوها وها الشكل ديالو، عرفتي ما شاء الله كيجي تبارك الله. وديك نص كيلو كتخرج ما شاء الله كمية كثيرة. شوفوا الشكل ديالو كيجي مرق من الداخل، هانتومايا كيجي زوين خطير غزال. تحميرة الوجه كيحمر لك وجهك مع عائلتك مع احباب ديالك والاصدقاء، ولا بغيتي تدي للناس. نطلبوكم الله يجازيكم بخير. هانتوما شوفوا الشكل ديالو كيجي ما شاء الله عليه، وبالصحه والراحة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.